الست دي كانت بتبيع خضار في القرية بقالها 10 سنين، ومفيش حد من أهل البلد كان يعرف إن وراها سر كبير. عندها 3 مرات أولادها من أقوى الناس في البلد، لحد ما في يوم وصلت كام عربية فخمة القرية، وساعتها بس الناس عرفت مين الست دي فعلا. مرات ابنها الكبير كانت وريثة أغنى عيلة في البلد، والتانية ممثلة مشهورة عندها عشرات الملايين من المعجبين، والتالتة رئيسة أكبر أكاديمية فنون قتالية في العالم. بس رغم ده كله الست رفضت تسيب القرية وتعيش حياة الرفاهية دي. كل اللي كانت عايزاه إنها تفضل تبيع خضار وتستنى جوزها اللي سافر من 30 سنة علشان يشتغل. هي حتى ما قالتلوش إنها كانت حامل علشان ما تشغلش باله، بس اللي ما كانتش متخيلاه أبدا إن جوزها يختفي 30 سنة وما يبعتلهاش حتى جواب، لحد ما الناس كلها افتكروا إنه توفى. مرت السنين والست ربت ولادها ال3 من شقاها وبيعها للخضار. ولادها كبروا واشتغلوا بضمير لدرجة إن شغلهم شد انتباه الدولة نفسها، ومن 10 سنين تم نقلهم لمركز بحثي علشان يكملوا مشاريعهم. وساعتها قالوا لمراتاتهم يفضلوا جنب أمهم ويهتموا بيها، بس هم ما كانوش يعرفوا إن أمهم في السر رجعت تعيش لوحدها في بيتها القديم علشان تستنى جوزها يمكن يرجع. وفي يوم كانت راجعة من السوق بعد ما خلصت بيع، جالها تليفون من عمدة القرية بيقولها إن جوزها رجع. قلبها طار من الفرح، ما سمعتش كلام مراتات أولادها اللي حاولوا يمنعوها، وركبت سكوترها الكهرباء وجريت على البيت. بس أول ما دخلت قبل حتى ما تلحق تفرح وتشوفه، طلعت لها ست تانية وزقتها بعيد. والست دي كانت حبيبه جوزها، اسمها لورا. ساعتها الست مصدقتش لما عرفت إن جوزها خانها من 30 سنة، وإنه راجع بس علشان يطلقها.